ياك قلتي البدوية مشيتي لعكاشه خديتي الباك، ودابا غتمشي لعكاشه غتاخدي الدبلومات العليا. الدبلومات العليا كتشجعي على الفساد، كتقولي الحبس ماشي روضة، هي طيحه ونوضه، هي طيحه ونوضه. ايوا لك الحبس طيحه ونوضه، اليوم غطيحوا فيه كلكم، غطيحوا فيه كلكم، ببناتك بجوج، زائد نسابك، زائد انتي، زائد تركت بكريشه كلهم. خوتي وخواتاتي، تقربلت في الكواليس، تقربلت الشكايات كلهم تفاعلوا، حتى اللي كانوا في الحفظ. اي يا خوتي، حتى اللي كانوا في الحفظ. البدوية ما مريضاش حسب ما ادعوا بعض القنوات، خرجوا كيقول لك البدوية مريضه. البدوية ما مريضاش. البدوية البارح كانت في كازا هي ونخنوخ. اي يا خوتي، هي ونخنوخ مشاو لكازا. مستجدات اخوتي من الكواليس. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو من الاول للتالي. الحمد لله، دعواتكم الحمد لله، ربي سبحانه وتعالى فاجع على المتابعين اللي كانوا كيدعيو بحرقه. اي اخوتي، كنتو كدعيو بحرقه على هاد الجراثيم الميكروبات اللي كيوسخوا لنا المواقع الاجتماعية وكيوسخوا لنا بلادنا. اي اخوتي، اليوم الحمد لله تفاعلوا الشكايات كلهم، حتى اللي كانوا في الحفظ تفاعلوا. نويعير فوق الشويه ونخنوخ تحت الشويه، كيتقلاو كيتقلاو كيتقلاو، واللي دارها بيديه يفكها بسنيه. علاش ملي كنتي كتخرجي تبوردي على المغاربة وكتقول لهم الحبس ماشي روضة غير طيحه ونوضه، وانا مشيت للعكاشه خديت الباك، اليوم غتمشي تاخدي الاجازة والماستر وغتاخدي ان شاء الله الدكتوراه، ان شاء الله غتاخدي الدكتوراه في الحبس، لحقاش نتوما مكانكم الحبس. نتوما ما كتعاضوش من داكشي اللي كيوقع لكم، نتوما بالعكس كتزيدوا تطغاو وتزيدوا فيه، كتطغاو وكتزيدوا فيه. هادشي اللي كيوقع لكم راه بسببكم، بسببكم، بسبب افعالكم، بسبب الخرجات ديالكم اللي ما كتحكموش في داكشي اللي كتقولوا، كتبقاو غير كتنشروا لنا الفحشه والمنكر. ما عارفينش باللي اجيال صغار كيتفرجوا فيكم، ما عارفينش باللي قصيرين كيتفرجوا فيكم، ما عارفينش باللي بهذا التصرف ديالكم كتعطيو واحد النظرة خايبة للبلاد ديالنا. والبلاد ديالنا الحمد لله كيتمنى اي واحد يكون فيها. بلادنا ما شاء الله كتزيد غير تنور. نتوما بهاد الوساخه ديالكم كتوسخوا المغاربة وكتوسخوا لنا بلادنا. الحمد لله الشكايات كيتفاعلوا، الشكايات كيتفاعلوا. وارا يدك القديم، وارا يدك القديم يا نويعير، ارا يدك القديم يا نويعير. اخوان والاخوات، ما تبخلوش عليا بال partage واللايكات ديالكم، فضلا ليس امرا. خليو لي معكم واحد ال abonné اللي خلي مرحبا بالناس بزاف اللي كيتابونوا معايا، شكرا ليهم بزاف، وشكرا بزاف الناس اللي غتابونا معايا. خوتي، اخبار من الكواليس، اخبار من الكواليس، حقائق، حقائق اخوتي. نويعير راه ما مريضاش، نويعير راه ما فيها حتى شي حاجة. نويعير كانت البارح هي ونخنوخ في الدار البيضاء، هي والمحامي ديالها مشاو للدار البيضاء. اخوتي كيشوفوا هاد الشكايات وهذا الشيء اللي سمعوا واللي وصلهم في الخاص، باللي واش زعما واش كاين شي رغيب، كاين شي مزاوكه، كاين شي زعما شي حاجة. نويعير كتحاول تخرج عند المغاربة بكل وقاحه عاوتاني وتقول لهم حقا الحبس ماشي روضة غير طيحه ونوضه. الاخوة والاخوات، نويعير كتشجع بناتها ونسابها وكتعطيهم القيد والقوه وتقول لهم خرجوا خرجوا ما تخافوش، الحبس غير طيحه ماشي روضة، نوضوا خرجوا ديروا فعلوا. نويعير البارح كانت في الدار البيضاء وعرفت باللي الشكاية تفعلوا، وباللي هادشي ما فيش الضحك، وباللي هادشي ما فيش اللعب، وباللي زادت فيه بزاف. الفيديو اللي خرجت بنتها اللي كتحدث بكل وقاحه على الاسرار الزوجية ديالها هي والزوج ديالها، وكتقول له بكل وقاحه انت شنو ديتي، وهو خدام عليها بالكلام الساقط، انا ديت طوموبيله، انا ديت كلام ساقط يعجز اللسان على النطق به، يعجز اللسان على النطق به. مجرد النطق بهذا الكلام يعجز اللسان. ولكن عائلة النويعير ما كتحشمش، اللي خارجه بكل وقاحه كتحدث في هذا الكلام الساقط باش تطلع فيديوهات باش يدخلوا عليهم ربح، ولكن ما كيهممش القاصرين اللي كيتفرجوا في هذا الشيء، وما كيهممش النظرة السيئة اللي كيعطيوها على المغاربة وعلى البلد ديالنا. المهم عندهم هو الادسنس يطلع والفيديو تشاف. اريد داك القادم النويعير، راه يداك للقاضي. شكايات كتفعل وجمعيات كتدخل على الخط. وشكرا بزاف للاستاذه سميرة البقالي اللي كتقوم بهذا الدور، شكرا ليها بزاف، شكرا ليها بزاف. نحن كمغاربه نشكر الاستاذة سميرة البقالي على هذا المجهود الرائع اللي كدير، اللي كتنظف لنا المواقع الاجتماعية مثل هذه الحشرات اللي كيوسخوها لنا، مثل هذه الحشرات اللي كيوسخوا لنا المواقع الاجتماعية ديالنا. ايه اخوتي، خوتي وخواتاتي، بوكريشه حتى هو راه تجبد. ايه الداس راه تجبدات، الناموسه تجبدات، الشنيتيكه حتى هي تجبدات. شكايات مبلبلين، شكايات اخوتي مبلبلين، حتى السريعة تجبدات. والاستاذ المحامي اللي كان كيترافع على بوكريشه ملي كان داخل السجن، اللي كلاتو السريعة في رزقو وما عطاتوش رزقو، وخرجت وسباتو وطيحت منه واعتذرت له بواحد الفيديو كما شفناه كاملين، فيديو فيه موسيقى حميمية مقل للحياء. حتى هو كيتدخل على الخط باش ياخذ حقه من هاد السيدة اللي هانتو وهانت الكرامة ديالو، وخرجت وما خلات ما قالت فيه. يا خوتي، حتى هو كيتدخل على الخط وكيطالب بحقه من هاد السيدة الحقيرة اللي وصفتنا المناطق الحساسة ديالها باخبث النعوت وما خلت شمن لون لصقاتو للمناطق الحساسة ديالها. اي يا خوتي، هاد السيدة هادي حتى هي تجبدت في القضية وكلهم فوق الشوايه. الا شفتوا الخرجه ديال الناموسه قبيلة راه خايفة، حتى هي عارفه راسها تجبدت في القضية، حتى هي كذبات على الراي العام واستغلت الراي العام باش تنشر واحد الفحشه والمنكر، من بعد ترجع بكل برودة وتقول لنا انا بغيت نرجع للزوج ديالي ونجمع وليداتي. هذا راه سميتو الضحك، الضحك على الدقون. اي يا خوتي، طلعت بالمتابعين المشاهدة وتدخلت اموال طائلة وروجت لواحد المنكر من بعد نفاتو. كلشي اخوتي مبلبله، مبلبله في الكواليس، مبلبله في الكواليس. قلت لكم اخوتي مبلبله في الكواليس. النويعر غتخرج لكم ب live كما العادة، حيت مشات البارح للدار البيضاء ورجعت. انتظروا اخوتي، انتظروا القادم احلى. خوتي وخواتاتي، باش ما نطولش عليكم، انتظروا الفيديو ديالي ان شاء الله يا ربي، غادي نحط لكم مستجدات من الكواليس، من الكواليس، ونقربكم كثار شنو واقع وشنو كيروج. غير المرجو منكم ما تزابيوش. خليتكم على خير وبخير، ودوزو وانتم وليداتكم اللي عزيز عليكم على خير وبخير.